ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود الأوايل مضمونها سلم الجدود الأوايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود الأوايل مضمونها سلم الجدود الفخر سر وعلان سلمان يشرف والفعايل دلايل والله يحييكم يا دربين الإيمان في ليلة تجمع رجال الفضايل ليلة فرح والطيب والقدر عنوان من بينكم يا كاملين الخصايل والليل هذا غير والصدق برهان فيه الغلا والشوق والشك زايل فيه الغلا والشوق والشك زايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود الأوايل مضمونها سلم الجدود الأوايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والشك زايل فيها
ترحبتن بهل الوفا والجمايل ترحبتن تبقى على مر الزمان مضمونها سلم الجدود الاوايل مضمونها سلم الجدود الاوايل يا مرحبا ترحبتن شانها شان ترحبتن بهل الوفا والجمايل رجال الفضايل ليلة فرح والطيب والقدر عنوان من بينكم يا كبلين الخصايل والليل هذا غير والصدق برهان فيه الغلا والشوق والشك زايل فيه الغلا والشوق والشك زايل ترحبتن بأهل الوفا والجمايل ترحبتن تبقى على مر الزمان مضمونها سلم الجدود الاوايل مضمونها سلم الجدود الاوايل يا مرحبا ترحبتن شانها شان تجمع رجال الفضايل ليلة فرح والطيب والقدر عنوان من بينكم يا كبلين الخصايل والليل هذا غير والصدق برهان فيه الغلا والشوق والشك زايل فيه الغلا والشوق والشك زايل
اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع فيما بينهما بخير. الله يوفقك يا علي وحياة سعيدة إن شاء الله، أتمنى لك الحياة السعيدة والذرية الصالحة. الله يبني بيتك. ألف مبروك يا علي، والله يبني بيتك إن شاء الله يرزقك الذرية الصالحة بإذن الله، والف ألف ألف مبروك. الله يبارك لكم على خير ويتمم لكم إن شاء الله، الله يوفقكم في الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا زواج ولدي وبنتي، والله يبارك لهم إن شاء الله يوفقهم يرزقهم الذرية الصالحة، هذا اللي نتمناه لهم إن شاء الله. نبارك للعريس إن شاء الله مبروك عليه وفعل خير إن شاء الله، نتمنى له التوفيق. ألف مبروك يا علي إن شاء الله، الله يوفقكم ويسر أموركم بإذن الله. ألف مبروك. الله يبارك العلي إن شاء الله ويوفقه ويجعله إن شاء الله قدومه السعد عليه هالزواج، وما عندنا أكثر من كذا، نقول الله يبارك له إن شاء الله ويوفقه. ألف مبروك والله، والله يجمعهم على خير يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. نبارك للابن علي زواجه الليلة ونتمنى له إن شاء الله كل خير، ونقول مثل ما قال الرسول الله صلى الله وسلم عليه، الله يبارك لهم ويبارك عليهم ويجمع بينهم بخير. السلام عليكم. أول شيء نقول الله يبارك لهم إن شاء الله يوفقهم لهم التوفيق إن شاء الله علي، الله يوفقك إن شاء الله التوفيق. نقول ألف مبروك العلي، والله يوفقه إن شاء الله بالرفاة والبنين. أقول ألف مبروك العريس، وأقول طال عمرك بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير إن شاء الله، والله يوفقهم إن شاء الله. ألف مبروك زواج علي، نقول لك كما قال رسول صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير، الله يبني بيت إن شاء الله. ألف مبروك علي. Thank you.
منين الخصايل والليل هذا غير والصدق برهان فيه الغلا والشوق والشك زايل فيه الغلا والشوق والشك زايل I'm
كل يلي لكم في داخل القلب مسكان أعلن غلاكم في جميع الوسائل والله يدي مفرحكم بأمر وإيمان ويحفظ وطننا ويهجد كل عايل بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود الأوايل مضمونها سلم الجدود الأوايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والصدق برهان فيه الغلا والشوق